chicha dans ma villa. Je suis là, je suis là. Avec vous autres, je fais hella. Je suis là, je suis là. Je fume ma chicha dans ma villa. Je préfère être solo que mal accompagné, yeah. Si tu m'aimes, follow, je suis là, tu peux pas nier, yeah. Je préfère être solo. Si tu m'aimes, follow. شركي شركي قالوا ما داروا ولاو قلبي تزق واللي بتلك بدلاو بين فيه قلب الولاد هكا داير مولي عشيتي ودايره وكدا هكذا وين. عليكم ناس تيزنيت، يعطيكم الصحة. الجمهور كان متألق بزاف، متجاوب بزاف، كما راكم تشوفوا. الحمد لله، la jeunesse زاهية. ايه، الحمد لله. حنايا فرحنا بزاف، surtout علاش فرحنا بزاف؟ parce que علاش دوكا parce que مع اللي هذيك الحملة هذيك تاع خوا خوا وكذا، والشعب شغل تسمى خلاص ما بقاش دايرين له هذيك العفسة تاع محو الشخصيه، زعما هذاك يكرهك وهذاك ما يبغيوش. درك يتسمى الناس على بالهم ومكونفيرمين باللي حنا رانا خوت وهذا يبغي الاخر. تما هذاك هو l'avantage، الحاجة اللي زدنا ربحناها بزاف في هذيك، يعني في هذيك la coupe وكل شيء. واك تعرف كيفاش الجزائر والمغرب محتفلين كيف كيف. c'est très، c'est حاجة بزاف شابه بزاف وفرحتنا بزاف، الحمد لله. واش ما كنتيش مهيئ شي اغنية بمناسبة الفوز؟ والله ما نكذبش عليك، شوف، انا ماشي انسان هذاك اللي يغتنم زعما الفرص باش يخرج une chanson spéciale على داك الشيء ولا. انا كما شفتوا اليوم درت la surprise، جينا ال festival تاع تيزنيت، درت، انا كنت موجد واحد الاغنية spéciale مع ال groupe تاع اشكاين، الاغنية اللي اسمها je suis là، واللي رانا درنا لها tournage تاع الكليب تاعها غير قبيلة في ال live directement هكذاك. وان شاء الله بربي نهار الاربعاء ان شاء الله بربي نطرحوها للجمهور ان شاء الله، وتكون هنا en direct في live من تيزنيت، من المهرجان تاع تيزنيت تاع المزار، وان شاء الله بربي يعجب كاع الناس. علاش اختاريتوا تعنوا على الديو اللي جمعوك مع اشكاين هنا في تيزنيت في الميزان؟ اخترعنا، علاش خيرنا هذاك le style؟ parce que هذاك le style يعني اللي le style اللي هو يعني tendance هكذا، اللي نقولوا زعما هو موسيقى شوية club، رايح في الهيت تاع البابور يا mon amour، رايح في الهيت تاع va bene وكذا، اغنية شبابية وكذا. و je suis là يسمى يعني واحد le sujet تاعها زعما يقول شغل واحد زعما bon نقولوا زعما la compagnie تاعو هبلاتو، صدعت له راسو وكذا من هيه. علاش اخترنا تيزنيت؟ OK، علاش اخترنا تيزنيت؟ parce que درك اش حبيت نقول لك، احنا ماذا بينا يعني هذه الجهة هذه، انا كنت déjà جيت ليها وكان يعني التجاوب تاع الجمهور كبير بزاف وعجبني بزاف. وحنايا مع اللي قلنا حنايا رانا واحد la scène تجمعنا هنايا، alors قلنا حنايا ماذا بينا باش نزيدو نفالوريزيو يعني هذا المهرجان وهذه المنطقه، alors خيرنا باش نتورنيو الكليب تاعنا هنايا.